قيس العالم، قيس العالم وفرحت لها. ما هي البيت وهي الحضن اللي برجع له قيساء، وهي من علمني أقول هذه الجملة. أنا حبيت تلخيصا لوصفها، يعني هي الظهر مهوش ظهر، بإن الشخص يوم يعشق في روح تشبه له بالملي، كما ظل كما خلي كده. لكن أنا يمكن قلبي كان داكن، مفهوش للحبايب مأوى، كان ظالم وبالسقوى لأدلي فجأة رأي وحن، فشخص مسلح بدون سطوة. فخدتك خطوة للآكل، جعلتك جنة لحياتي وللحاضر، بناء عن قرار صادر من قلبي لصميم الروح، بناء عن قصيدة شاعر بكتبها إليك وأروح، عن كل اللي جوايا، عن الدنيا وما فيها بكل أوجاعها وكل ما فيها، عن خوف من بكرة، عن جملتي ليكي إن اتظلمت في يوم فإنها ذكرى. أنا جنبك بقويك وبقسم لك الحب ده ليكي. فصدفتك جت فجأة، فقلبي صار في إيديكي، فدق بعدها دقة، فعرفت إني شريك، فقلت لك أنا هبقى ليكي السند والظهر. هتبدأ معايا الحرب وهتبنيلي أنت النصر، هبنيلك جوه قلبي قصر، وهقولك ادخلي بسلامة، حط طوبة في الطوبة، وهدعي لرب قبل ما انام تعيشي دنيتك جنبي، تجيلي حتى في الأحلام. أنغام وهي بتغني لحنها الهادي الجميل، بسمعها برفق وتأني، فبسرح فيكي طولي، بشوفك بحسك حتة من الجنة، بشوفك في الخيال طير يلف سمايا ميت مرة، زرعت في قلبي ميت زهرة مليت من ميت الخيال فرقانيكي. لو قالولك إني فاسد أو يجوز خاين كبير، لو قالولك إن فائت بنات قبل كتير، رد غبت وضحكي لهم بوش شمال، لا بحبه وهو بيعشقني بضمير، هو سند وهو ظل وانتوا عبارة عن زفير، بطردوا دايما لأني بدونكم بعيش بخير. عرفيهم إني أميرة، وإن عرشك مفروش حريم، وإني بغير من الهوا حواليك، كوني نجمة تبص عليك وتحسب فيكي، حتى تراب الأرض يا بخت ليه بتخط عليه برجليك، كتفي يشيلك أو سجادة سحرية تطير في لحظة، تطيرك أو هليكوبتر. عارفة لو أقدر أو بإيديا كنوز الدنيا قليل بس تكتر. طب يلي مفكر إن حبيبها لأجل جمالها، أيوه حبيبها لأجل جمالها، هي جميلة في كل حالاتها، شهد وسكر، تست وعنبر، قلبها صافي وعشقها شافي، حبها كافي، أدوب وتأثر. فلو قالولك إني هسيبك، قولي ده أبويا، معقل أرض البيت هيكسر. قولي لهم عجزت وخرفت، بقيت كست عجوزة كبيرة وشيخة، هم قالوا كتير وعادوا. فلو قالولك عينه زايغة، قولي قديمة ونكتة بايخة، إني أصلاً نور عيوني، فإزاي بقى؟ لأني دايخة، أنا معرفش أعيش بدونه، وإنتوا دونه، هو إيه طعم الحياة من غير مرور؟ إيه دي شوية ونضف قلبي، طب فكرتي ساعات أنا كنت بخاكك، دستور قلبي انضبط، وأمرني إني أحارب، فشعب قلبي رفض، وقررها سلمية، قلبي فدا قلبي، خصمتك وقتها دقيقة، عبرني قلبي عن نسيان، فجت لي عينيكي بحقيقة كان فيها الحزن والضيقة، فعجزت بحزن إني أنام، فبيقلب وقتها حزني من 60 ثانية ل60 عام، وقلت مدام والصلح ده خير، أصلحها
ما بقاش انا والدنيا جارحها، انطلبت لحظه الحنيه ان شاء الله اشعوذ وافرحها، ما هي قواعد ونصوص لحياه قلبي فاهمها وعقلي شرحها، انا لما بشوفها بقول الله بكبر وبدعي يخليها يحميها من العين الحاسه من شخص كان او واحده حوله في صنع فراق من بيننا هيفرق قبل ما يدلك تنضف منا الحنه والقنه بانك ما بتصبري عشان كل ما قالولي فانا قلبي بيكسر وعقلي بيلغي اني اعيش لحظه من دون ان شاء الله.